السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في قناه شوات تاتي عمر. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد لابلاص كيجي زوين، كنتمنى تجربوه ويعجبكم. بسم الله. كنحتاجو 5 ديال البيضات، واحد نيسلي، واحد شونتيي هكا خنيشه، 4 ديال الحليب كاس كبير، 2 معالق صغار ديال الكاكاو، واي بيمو بغيتو. انا خديت هذا ديال الشوكولات، هذا النوع هذا، وخديت هذا، غنديرهم ان شاء الله بجوجهم. صافي هادشي اللي كنحتاجو في الوصفه ديالنا. بسم الله. غنبداو بالبيض هو الاول. غادي نفرقوا البيض على الصفر، نديروا البيض بوحدو والصفر بوحدو. بسم الله. هكا نحاولوا ما يدوزناش البيض مع الصفر بحال هكا. نكملوا البيض اللي عندنا كله باش ملي نطلعوه يطلع لينا مزيان. الا كان مخلط ما كيبغيش يطلع لينا البيض ديال البيض. صافي انا كملت البيض كله. دابا غنطربوا هاد البيض ديال البيض، غندير فيه واحد القبيصه ديال الملحه غير شويه باش يطلع لنا البيض ديال البيض مزيان. بسم الله. صافي ها هو طرب مزيان، شفتوا قصاح تيجي بحال الثلج على هذا الشكل هذا. دابا غادي ننزلوه نخليوه هنايا. دابا غنطلعوا كريم شونتيي ديالنا، نديروا الخنيشه ديال لا كريم شونتيي، نزيدوا معاها 4 ديال الحليب، كاس كبير ديال الحليب، وجوج خنيشات ديال الفاني، نسيت ما قلتها لكمش، خنيشات جوج. صافي نطربوا كلشي، نطلعوه بالطراب. صافي ها هو من بعد ما طربنا ديك لا كريم شونتيي كتجي على هذا الشكل كتقصاح، حتى هي غنزلوها نخليوها هكا على جنب. دابا غناخذوا داك البيض، الصفر ديال البيض، غنزيدوا عليه الحك ديال النيسلي كله، نيسلي ماشي كراميل غير العادي. نديرو كله، نطربوا دابا الصفر ديال البيض مع هاد النيسلي مزيان حتى هو تيتحرك لينا مزيان. صافي ها هو تخلط لينا مزيان. شتو كيفاش جا؟ هو ما كيعقدش ولكن كيتخلط حتى كنحسوا به بحال بدا يطلع شويه. شتو بحال هكا. دابا غادي ناخذ غير الخلاط هكا اليدوي، غادي نزيدو البيض ديال البيض هو الاول، غنخويه كله في مره واحده. صافي دابا غنبداو نخلطوه غير هكا، غير شويه من الفوق لتحت بحال هكا، بلا ما نحاولوا نهرسوا ديك البيض ديال البيض، غير شويه بشويه بحال هكا حتى كنخلطوه مزيان. دابا غنبداو نزيدو كريم شونتيي اللي عندنا،
نزيدوها غير بشويه بشويه، نديرو النص بالنص بحال هكا، نخلطو كلشي. بحال هكا تيتخلط لينا مزيان. بالشكل غنزيد هاد الشويه الاخر اللي بقى النص الاخر. صافي نحركو كلشي بحال هكا من الفوق للتحت، حتى كنحركوه مزيان ويدخل في بعضياتو. صافي ها هو تخلط لينا مزيان. شفتو كي جا مخلط بلا ما هرسنا بيض البيض ولا والو. دابا غناخدو 4 ديال هاد الكميه اللي عندنا هنا، غير 4. غادي ناخدو الشوكولات اللي عندنا، هاد الكاكاو غندير منو 2 معالق صغار ولا معلقه كبيره، غير هكا ما يكونوش عامرين بزاف. 2 معلقات هكا ونغربلوه باش لما كان فيه شي كويورات ولا شي حاجه يحيد ما يبقاش. بحال هكا نغربلوه مزيان. صافي ها هو تغربل ليا. دابا غنخلطو مع هاد الشي اللي عندنا هنايا بحال هكا. صافي ها هو تخلط مزيان. دابا غنحطو على جنب. حديت واحد المول فاش غنديرو، شوفوا نتوما على حسب المول اللي بغيتو، واش مدور ولا مربع ولا اللي عندكم واللي بغيتو نتوما. غندير فيه هذا لتحت ديال الحلوه، غنديرو هكا نلبسو المول من التحت باش ملي نبغيو نهزوها تجينا ساهله، ما تمحلناش في الهزان. ناخذ هذا البسكوي هذا اللي عندنا هكا مربع، الجهه اللي فيها الشكلاط هي اللي غنديرها على المول، والجهه اللي ما فيهاش الشكلاط غنديرها من على برا من الداخل بحال هكا. نلبسو المول كله ندورو عليه بحال هكا بهذا الشكل هذا. واش كيبان لكم ولا لا؟ بحال هكا. تنكمل هاد البسكوي اللي عندنا كله كيطيحوا كيزاخوا هكا. تنكملهم كلهم، نكمل الدار كلها. صافي انا لبست المول كله بداك البسكوي اللي عندنا. دابا غناخذ هذا اللي درت فيه الشكلاط هو اللي غنديرو لتحت. نحاولوا نخلوها بشويه باش ما يطيحلناش هذاك البيمو البسكوي اللي درنا في الجناب ما يطيحش لينا.
نحاول نوزعوه عليها على التحت. نحاولوا نقادوها بشويه بشويه باش ما يطيحش لنا داك البيمو اللي درنا في التحت. بشويه بشويه ندخلوا في ديك البلايصات اللي في الجناب ما بين البيمويات بحال هكا. باش تجيكم مقاده، ما يجيش جهه طالعه وجهه نازله. نحاولوا نعاوطوا هكا. هكا طاحت لينا وحيده. صافي هو تقادت. دابا غنعاود ناخذ عاوتاني الربع، ناخذ النص ديال هذا اللي بحال قسمناه على 3. هذا غنقطعو فيه هاد البسكوي اللي عندنا، هذا الداير اللي فيه الشوكولاتو، نقطعو هكا غير بيدينا، فرتوه مزيان. واخا يبقى شويه غليظ ماشي مشكل. انا عندي 6 ديال الوحيدات بحال هادو، 6. ودغيا كيتهرسوا، غير بغيتهم بالعين يبقاو شويه مفرشين باش يبقاو لنا باينين. صافي ومن بعد ما قطعتهم كلهم دابا غنخلط هذا الشيء كله هكا غير بالطرات. وغادي نخويه من الفوق. طاحت لينا وحيده مبغاتش تطلع. صافي كنخويه هكا غير بشويه من الفوق. نحاولوا نديرو في كلشي باش يجينا الطبقات قادين. صافي نخوي هادشي كله اللي بقى لينا. بحال هكا. كيجي هاد لاكلاص لذيذ احسن من اللي كيتباع في المحلات، واقتصادي. دابا غندير هذا اللي فيه الفاني بوحدو، غنعاود نديروه هو بوحدو، غنديروه من الفوق، بعدا ما غنزيد فيه والو. بحال هكا نحاولوا نوزعوا عليها كلها باش تجينا من بعد مقاده في التقطاع. بحال هكا. صافي غنوزعو بحال هكا على البسكوي وعلى كلشي. بحال هكا.
صافي دابا غنغطيوها بالفيل اليمونتير، نغطيوها بلاستيك الغذائي باش ما تشم لنا حتى شي ريحه. نديروها في الكونجيلاتور تبقى محافظه. صافي هي غطيتها. دابا غندخلها الكونجيلاتور، غنخليوها 4 ديال الساعات، عاد نرجع ان شاء الله نكملوها. في حاله الا ما عندكم الوقت غتصوبوها مثلا بالليل، ولا غدا الصباح تكون عندكم واجده، او في الصباح العشيه. لاكلاص ديالنا من بعد ما بردات مزيان كتجي على هذا الشكل هذا. حيدتها من المول. دابا غنكملوها بالتزيين. التزيين كيبقى اختياري، كل واحد كما بغى يزينها يزينها. انا غنزينها بصوص شوكولا. بسم الله. بهذا الشكل هذا. هكا الزين كيبقى دائما على حسب شنو عندك في الدار، وعلى حسب الشكل اللي بغيتي تزينوها. بحال هكا. صافي انا غناخذ واحد كيردون غندوزو بحال هكا هاد النقيطات اللي درنا. بحال هكا. انا خديت هنايا حب الملوك، غنديرو على هاد الشكل. وصوبت واحد الوريدات هنا بالشوكولات غنديرهم هكا في الجناب. دابا هنا في هاد الخويات اللي بقاو لنا غنديرو فيها شويه ديال كريم شونتيي، غير شويه بحال هكا. صافي هنا غادي ندير هاد الشوكولات هذا بحال هكا، غير شويه ماشي بزاف. ودائما كيبقى مزيان اختياري. هنا غادي نعاود نجرب واحد كوردون على هذا الشكل. ندوزو للجهه الاخرى. خصنا نخدمو بالزربه مع لاكلاص دغيا كتذوب.
هيا لاكلاص ديالنا بعد ما كملات كتجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى تعجبكم، اقتصاديه بحال ديال المحلات التجاريه وحسن، كتجي لذيذه كتستحق التجربه. كنتمنى منكم تجربوها وتعجبكم. بالصحه والراحه، مع السلامه.